السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناة شورت فيو. الشخصية ديال هذه الحلقة هو طبيب أمريكي ساهم في الموت ديال 130 واحد، جاك كيفوركيان أو دكتور ديث. جايكوب جان كيفوركيان أو مراد كيفوركيان تزاد يوم 26 ماي 1928 ببونتياك ولاية ميشيغان في أمريكا. الأصل ديالو من أرمينيا بحكم أن الوالدين ديالو كانوا مهاجرين أرمينيين. من بعد التخرج ديالو من ثانوية بونتياك المركزية بمرتبة الشرف سنة 1945، جاك كان باغي يكون مذيع ديال البيسبول في الراديو، ولكن والديه قالوا ليه No! No! وغادي يقرر يلتحق بكلية الطب التابعة لجامعة ميشيغان آن أربر، ويتخرج منها سنة 1952 كدكتور أخصائي في علم الأمراض باثولوجيست. اللقب ديالو دكتور ديث أو دكتور الموت هو اللقب اللي كانت تطلق عليه من بعد التجارب الطبية الغريبة اللي كان كيدير. مثلا كان كيصور الاعين ديال المرضى اللي كيحتضروا باش يحدد الوقت الدقيق ديال الموت ديالو، ويعاون الاطباء باش يعرفوا فوقاش الانعاش كيولي غير مفيد. كما انه اقترح باش يتم استعمال المساجين اللي محكوم عليهم بالاعدام في تجارب طبيه اللي قاسيه، ولكن هذا الطلب غادي يترفض. وجاك كان في البعثه الطبيه اللي مشات للحرب الكوريه سنه 1952، وتما غادي يقترح عليهم باش يتم نقل الدم من الجثث للمصابين في الحرب. من بعد التخرج ديالو جاك كمل الفتره ديال الستاج ديالو في المستشفى ديال ميشيغان، وانتقل موراها للعمل بزاف ديال المصحات والمستشفيات اخرى. دابا غادي ندوزو للجزء المهم في هذه القصه اللي هو كيفاش هذا السيد قدر في 8 سنين انه يقتل 130 واحد. اولا هاد جاك ما كانش هو اللي كان كيقتلهم، بل هو فقط كان كيعاون الناس المرض واللي حالتهم ميؤوس منها من انهم ينتحروا، وهذا الشيء باش يتخلصوا من العذاب ديالهم كيف ما كيقول. هاد العمليه اللي كيديرها جاك كتسمى بلوثانازي او الموت الرحيم، وكتطبق بامر من المريض ولا العائله ديالو ملي كيوصل لمرحله العذاب الشديد في المرض وما كيبقاش قادر يستحمل. اول عمليه مساعده على الانتحار غادي يديرها كيفوركيان غتكون سنه 1990، وغادي يعاون واحد السيده سميتها جانيت اتكنز اللي كانت كتعاني من مرض الزهايمر انها تنتحر. هي تواصلت معاه بحكم انها قرات المقالات ديالو على الموت الرحيم في الجرائد اللي كان كيكتب فيها، وباش يعاونها جاك اخترع واحد الآلة اللي غادي يسميها الثاناترون، اي آلة الموت. غنشوفوا كيفاش كتخدم. كيف ما كتشوفوا الثاناترون مكونه من 3 ديال القارورات، وكل وحده فيها محلول وكيتحقنوا بالتتابع. اولا املاح غير ضاره، من موراها مخدر ثيوبنتال الصوديوم اللي كيدخل في غيبوبه، ومن بعد كلوريد البوتاسيوم اللي كيسبب سكته قلبيه. هاد العناصر كيدوزوا من غير انبوب وريدي مربوط في الدراع ديال المريض، ومن بعد ما يمرك على واحد البوطون كتتم عمليه الحقن تلقائيا، وخلال 5 دقائق تيكون مول الامانه دا امانته. من مورا هاد البلان اللي دار كيفوركيان غادي يزيد يتشهر، وغادي يزيد كذلك الجدل على القضيه ديال اتكنز، حيت السيده ما كانش عندها شي مرض عضال، وايضا حسب القانون ديال ميشيغان الا شي مريض بغى يلتجئ للموت الرحيم خاص على الاقل 2 ديال الاطباء ياكدوا باللي الحاله ديالو ميؤوس منها، وهذا الشيء اللي تجاهلو كيفوركيان، وبالتالي تمت محاكمته بتهمه القتل من الدرجه الاولى. ولكن غادي يخرج منها وغادي يتسل بحكم ان الادله ما كانوش كافيين بالضبط. وفي عام 1991 غادي يصدر قاضي في ولاية ميشيغان الأمر ديالو باش يتمنع استخدام آلة الموت ديال كيفوركيان، وفي نفس العام غادي تسحب منه الرخصة ديال مزاولة الطب. لكن هاد كيفوركيان راسو كان قاصح وتحدى كاع هاد الإجراءات القانونية وكمل في داك الشيء اللي كان كيدير. ومن بعد ما تسحبات منه الرخصة ديالو كيفوركيان ما غاديش يبقى قادر انه يوفر المحاليل اللي كان كيستعمل بحال كلوريد البوتاسيوم وثيوبنتال الصوديوم. هنا غادي يخترع آلة أخرى واللي غادي يسميها ميرسيترون، أي آلة الرحمة. الطريقة كيفاش كيخدم هاد الميرسيترون سهلة. المريض كيكون جالس ولابس واحد الماسك، وهداك الماسك موصول بواحد القرعة بحال الشكل ديال الأكسجين، غير هو مكيدوزش ليه الأكسجين وإنما غاز أحادي أكسيد الكربون اللي تيقتل. والمريض هو راسو نيت اللي كيحل ديك القرعة وتيبدا يستنشق، وفي خلال 10 دقائق تيكون ميت. كيفوركيان زاد جبت عليه الصداع، وفي 1992 المشرع ديال ولاية ميشيغان
غيصدر واحد القانون كيمنع فيه اي حاجه فيها المساعده على الانتحار، وهذا الشيء كامل غير باش يوقف الانشطه ديال كيفوركيان. نفس القانون غادي تستعمل ضده سنه 1993 حيت كان متهم بقتل جوج ديال الناس، وغادي يتحبس جوج المرات في نوفمبر وفي ديسمبر. وفي الشده الثانيه غادي يدخل في اضراب على الطعام، وهنا غادي يتدخل المحامي اللامع وصديق كيفوركيان جيفري فيغر ويخلص الكفاله ديالو باش يخرج. من بعد ما خرج كيفوركيان من السجن قرر باش يدير مقترح ديال واحد الحركه اللي غادي يسميها ميرسي، وميرسي بالانجليزيه هي الرحمه. وهاد الحركه دارها باش يعارض القرارات ديال المشرع والقوانين اللي دارت ضده، لكن هذا المقترح غادي يترفض حيت عدد الاصوات ما كانش كافي، وبالتالي ما يمكنش ليه يدوز. بالاضافه لهادشي اللي كان كيدير، جاك كان ايضا فنان، ففي سنه 1997 خرج البوم ديال الجاز اللي سميتو A Very Still Life، وتباعت منه 1440 نسخه. وجاك كذلك كان معروف بالرسم، واللوحات ديالو كانت كلها غريبه وفيها طابع ديال الوحشيه، وفي بعض الاحيان كان كيستعمل حتى الدم ديالو فيها. سنه 1998 والحدث اللي غادي يبدل بزاف ديال الحوايج. هاد المره جاك غادي يمشي بعيد، فهو غادي يدير واحد البث مباشر في قناه CBS من خلاله غادي يعرض عمليه مساعده على الانتحار ديال توماس يونغ اللي كان كيعاني من التصلب الجانبي الدموي، وهذا الشيء باستعمال آلة الموت The Thanatron. من بعد هذا العرض غادي تتم متابعة كيفوركيان بتهمة القتل وأيضا تهمة التسليم غير القانوني للمواد السامة، حيث ما كانش عنده الرخصة ديال ممارسة الطب باش يجيب المواد اللي كان كيستعملهم في The Thanatron. سنة 1993 كيفوركيان غادي يتقدم للمحكمة بتهمة القتل ديال توماس يونغ، وهاد المرة جيفري فيغر ما غادي يكون عنده فاش ينفذ، فكيفوركيان غادي يحصل على مدة ديال السجن ما بين 10 حتى 25 سنة. 1 يونيو 2007 جاك غادي يخرج من السجن بعد ما زوج 8 سنين، وهذا الشيء بسبب حسن السلوك ديالو وبشرط انه ما يبقاش مكمل في الانشطه اللي كان كيدير ويدخل سوق راسه. وهنا كيفوركيان غادي يحاول فقط انه يقنع العالم بالفكره ديالو على الموت الرحيم، وغادي يبدا يقدم محاضرات على التجارب اللي عاشها والافكار ديالو. عام من بعد ما خرج في سنه 2008 غادي يرشح راسو للكونغرس كممثل لولايه ميشيغان، لكن غادي يجي في المركز الثالث وغادي يخسر الانتخابات. وفي 2010 غادي يخرج واحد الفيلم اللي سميتو You Don't Know Jack من بطولة الباتشينو، وهو كيحكي القصه ديال مراد كيفوركيان والحوايج اللي عاشهم والفكره ديالو على الموت الرحيم. سنه 2011 الحاله الصحيه ديال كيفوركيان غادي تتدهور وغادي يتم تشخيصه بسرطان الكبد، ويدخل لمستشفى مدينه رويال اوك بميشيغان بسبب التهاب رئوي. وفي 3 يونيو 2011 غادي يموت جاك وهو في عمره 83 سنه، وما غادي يخلي من وراه حتى واحد بحكم انه ما كانش مزوج. كيفوركيان واللي بحسب المحامي جيفري فيغر عاون 130 واحد باش يوضعوا حد لحياتهم ويتخلصوا من العذاب بعد ما كانوا كيعانيوا من مضاعفات الامراض. هادشي اللي كان في هاد الحلقه، شكرا لكم على المتابعه، ما تنساوش انكم تتابعونا على انستغرام وعلى فيسبوك، والى اللقاء.